كاع الناس تيبيعوا عنبك، ما تيبيعوا حتى حاجه. ها النبك ها هو كان تيبيع الديستير، جراو عليه المرود، ها ولا تيدير النبك. هضر اخاي، هضر على راسك. ما تيبيعوا حلالا طيبا. شو مسكين، ها هو. هضر اخويا الحبيطري. يبعدوا غير منا، خلونا نترزقوا الله. تقدم عامره، تقدم راه تيبيعوا ويشريو هنا. تيجيو تيجيو ويشري هنا. ما نعرف انا اخويا الحقره. الحقره ولا شنو؟ ما نعرف. ردوا لك الميزان ديالك انت. جهلوا جهلوا. ردوا لك الميزان. لا والو، ثلاثة د وصافي. حقرونا حقرونا. والله يا خويا الا اش غنقول لك انا بعدا غضبت. وصل. غضبت من الدنيا هذه، من العالم. تتبيع وتشتري، ما تدير حتى شي حاجة الحرام. ما نعرف. واش بغاوش بيع شي حاجة حرام؟ كنبيعوا غير الحلال وما خلاوناش، كنا دايرين الحرام غيبعدوا منا. هضر اخويا انت. حقرونا المراركه، حقرونا المراركه. ياك تتبيع وتتشري. ها انت، ها صور. حلالا. صور طرا أخويا، الطبلة صور. ديالك، اجي نشوف الطبلة ديال هذا مول بكره. زيك وشنو كتبيع دابا؟ بعيد شو الشانطه فيه 200. بعيد، انا نشوف الشانطي. الشانطه 200 كيلومتر، كيقول لك حيد من هنا. اش قالوا لك؟ قال لك حيد فترة، سير تحيد من هنا. قال لك ما تبيعش. ما تبيعش نهائيا. وشنو تبيع؟ شنبيع؟ بغاوك تبيع تمشي للمخدرات باش تمشي للحبس. بغاوني نبقى ندور ولا ما نعرف. ياك؟ انا ما عنديش مشاكل. انت تنعرفوك تتبيع وتتشري في الديسير. السلعة اللي بقات عندك. إيه. وعاد تقطع، ما صورت لعبه. والله الا قطع كاع المرة. ها؟ اش كتصور؟ 30 ريال كيلو. شوف كوصور، شوف. كوسور، حنا نشوف داكشي كامل كوسور. فابور اليوم. واش نقول لك اخي؟ والبيع. والله يسهل عليك. امين اخي زيكو، امين. دابا تفوت هاد المحنة وتفوت. الشيء اللي كاين اخي. يلا قول لي شي كلمة اخيره. كلمه: العز للمغاربة والعز للرجال والعز للصالحين، والله يبعد علينا ولاد الحرام. امين. يلا خويا هبيطي، الله يسهل عليك والله يعاونك. امين اخي زكي.